ضيفنا لهذا الصباح الفنان بدر سلطان. بدر صباح الخير ومرحبا بك. ربي يخليك، شكرا على الاستضافه وصباحكم مبروك وصباح مبروك لجميع مشاهدين تيليماراكي. مرحبا بك. مرحبا بك. قبل ما نتكلموا على اهم المحطات الفنيه في حياتك، انا بغيت نتكلم على واحد المحطه واللي هي اول محطه في حياتك واللي هي نادي البساط للمسرح. بغيتك تكلم لنا عليها شويه. نادي البساط للمسرح هو النادي اللي حليت عيني عليه، هو نادي اللي دخلوني دارنا عوض ما كنت كنهز واحد الدريبيكا وكنجلس في العتبه ديال الدار. علاش ما ندخلوش ولدنا لواحد النادي اللي فوالا وعلاش دو 5 ans دخلت لهذا النادي وتعلمت بزاف ديال الحوايج. يعني لاش دو 5 ans 6 ans كنت كنغني حدا الجمهور، كنت كنغني قدام بزاف ديال الناس، يعني نقدروا نقولوا كبرت فوق الخشبه ديال المسرح. نعم. واكيد هذا الشيء كيعاون الفنان في المشوار الفني ديالو. بيان سور عاونوني هذيك التجربه وهذه المرحله المهمه في حياتي، عاونتني بزاف. نعم. من غير الغناء بدر سلطان، المسرح انت بديتي في المسرح، واش ما كتشوفش راسك زعما اليوم قادر دير شي فيلم زوين نشوفوك في شي دور نكتشفوا بدر سلطان الممثل ماشي المغني؟ هو انا ممثل، يعني ممثل بشهادات ومثلت في ازيد من 20 مسرحيه، مثلت في الاردن، مثلت في مصر. يعني غير فاش علاش دو 19 فاش شاركت في سي دوزام صافي، يعني اختاريت انني نمشي في واحد الطريق وحده ونركز في واحد الدومين واحد فركزت في الدومين ديال الغناء حتى الحمد لله درت واحد البصمه ديالي ودرت رجليا في الميدان ديال الغناء. دابا عاد بديت كنشوف في التمثيل. نقولوا بدر سلطان اليوم واجد للسينما، واجد للتلفزيون؟ لا، انا واجد للسينما وما غاديش نكون متطفل على هذا الميدان. جاوني بعض العروض لكنهم كانت غير مناسبه ليا وشخصيتي. مثلت مؤخرا في واحد الدور، يعني مثل دور مغني في فيلم عايده لدريس المريني، والحمد لله لقى استحسان الناس، وباقي كنشوفوا تيجينا عرض مناسب وزوين ان شاء الله. وحنا نتسناو هذه المشاركه هذه اكيد، واكيد غادي نتابعوك وغادي نتابعوا الاخبار ديالك. انا بغيت نمشي معك بما انك تكلمتي على برامج اكتشاف المواهب والمشاركه ديالك في استوديو دوزيم، بغيت نمشي معك لمشاركات اخرى. وكيف ما كنعرفوا كانت عندك مشاركه في دو فويس وكذلك في نجم الخليج، اللي هما جوج ديال البرامج مختلفه تماما. يعني هما في اكتشاف المواهب فعلا، ولكن برنامج كيختلف على برنامج. بغيتك تكلم لنا على هذه التجربه هذه والفرق ما بين البرامج بجوج، والاضافات علاش لا اللي ضافوا لك هذه البرامج. هو انا طماع واحد شويه، يعني كنطمع اكثر في شهره اكثر وفي جمهور اكبر. فسيوزام كانت تجربه اولى بالنسبه لي في هذه برامج اكتشاف المواهب. اكتشفني الجمهور المغربي، يعني حيت هذيك الخلعه ديال التلفازات وديال الاضواء، فما قنعتش. يعني قلت خاصني شي حاجه عربيه. يعني شاركت في دي كاستينغ ودوزتهم الحمد لله وتقبلت. واخا كاين بعض الكاستينغ اللي ما دزتش فيهم وبعد دزت فيهم، يعني تقريبا اي كاستينغ كنت كنكون. يعني كانوا حتى الناس اللي كيكونوا مشاركين كيخافوا كيقولوا هو جا عاوتاني برا. فكنت تقريبا تقبلت بزاف بعض البرامج، بحال ما يمكنش نذكر الاسماء ديالهم، لكن دي فوا يمكن على حسب القرايه ولا دي فوا كان ذاك البرنامج كيترومبورطا. فيعني كنت اي برنامج اي كاستينغ كنت تقبل الحمد لله. نجم الخليج ودو فويس حتى هما كانوا برنامجين مهمين في مسيرتي الفنيه، تعلمت منهم بزاف، درت صداقات، درت علاقات، درت جمهور اكبر، وكيبقى واحد التجربه ومن خلالهم اللي اكيد تعرف عليك الجمهور العربي، لان عندهم انتشار واسع يعني كيف ما كنعرفوا في الشرق. فعلاش لا يكون عندك هذا الجمهور هذا ويتعرف على المواهب المغربيه والاصوات المغربيه؟ بيان سور الحمد لله. نعم. بدر سلطان، انا نمشي معك شويه في طريقه الاشتغال ديال بدر سلطان. اليوم كنعرفوا ان اليوم كاينه واحد الموجه فنيه اللي صراحه كتفرحنا بزاف. كنشوفوا الموسيقى المغربيه ولا الاغنيه المغربيه ديالنا العصريه وصلت للعالم العربي بصفه عامه، وكل شيء ولا باغي كتاب كلمات وملحنين ديالنا مغاربه اللي صاوبوا ليه الاغنيه اللي هو جميل جدا. كيبقى بدر سلطان عنده واحد الستيل ديالو. فاش كنسمعوا واحد الاغنيه كيغناها بدر سلطان كنقولوا هذا راه بدر سلطان، يعني معروف واحد الستيل شويه راي شويه ما عرفتش. هذا واحد السر. واحد الستيل عندك واحد النغيمه ديالك سبيسيال. كيفاش كيخدم بدر سلطان اليوم ومع من كيتعامل بالضبط؟ بغيو نعرفوا شويه الخبايا ولي كوليس ديال الخدمه ديالك باش كتخرج لنا دي برودوي زوينين. هو انا
ماشي انا اللي كنقولها، صحابي ولا الجمهور ديالي كيسميوني بدر سلطان جوكر، لان كيلقاوني في بزاف ديال لي ستيل، كنغني الرقاده، الشعبي، الراي، الشرقي، الطرب، لكن كتبقى الهويه ديالي، كتبقى شخصيتي. يعني فاش كما قلتي انت تسمع واحد الاغنيه كتعرف بلي هذا بدر سلطان، وهذا الحمد لله هذه الحاجه اللي كتخلق التميز بين الفنانين. وفوالا كيف ما قلتي الحمد لله اليوم الاغنيه المغربيه عايشه واحد الرواج، والفن المغربي عايش واحد الرواج. خصنا حنا كفنانين شباب نستغلوا هاد انا سمعتي يا حميد، غير بغيت نعرف كيفاش الاختيارات ديالك مثلا، واش كتلاقى مع كتاب الكلمات مع الملحنين، واش كيعطيوك مجموعه من الاقتراحات، ولا انت عندك يد كتكتب شويه وعندك شويه ديال في اللحن؟ كيجيونا بزاف ديال العروض من ناحيه الكلمات والالحان. غير وانا تقريبا تعاملت بزاف مع مدير اعمالي رحال وزاني اللي حتى هو كاتب وملحن، فتقريبا هو اللي كيشفي لي هذاك الغليل يعني كيقنعني اكثر في الكتابه ديالو، مع احترامي لجميع الكتاب. وهذا لا يعني انني ما تعاملت مع حميد الداوسي، تعاملت مع عصام كاريكا، تعاملت مع نفسي حتى انا كتبت راسي. فيعني بالعكس انا منفتح على اني نتعامل مع اي فعلا. ومن خلال الكلام ديالك مع مروان ذكرتي بان يعني الموسيقى ديالك واحد الخليط من بزاف ديال الانماط الموسيقيه. انا بغيت نسولك على واحد النمط الموسيقي ديال واحد المنطقه في المغرب واللي هي الريفيه. فين وصل الالبوم الريفي ديالك؟ هو انا من اصول ريفيه، فاكيد يعني هذا الشيء كيخليني انني نهتم بهذه القضيه. انا عندي البوم ريفي فيه 8 ديال الاغاني، وعندي مجموعه من الاغاني الريفيه اللي نزلت على طريقه سينجل، ودابا كنحضر واحد الالبوم واحد اخر بالريفيه، لان عندي واحد الجمهور كبير فاي بلاصه كنمشي خاصني نغني بالريفيه. ولهذا الجمهور الريفي ما كرهناش اليوم من برنامج صباحكم مبروك تعطيه واحد المقطع بالريفيه. وي علاش لا. برازين النم ودي زمارة داعشة يماينو. فوالا ترجمة اخويا عافاك. اي ماينو انا قلبي معذب هذاك الشيء. واخا تبارك الله عليك. وحنا من برنامج صباحكم مبروك كنحييو جميع مشاهدينا اللي كيتابعونا من المنطقه ديال الريف بصفه عامه، والمغاربه فين ما كانوا، الشمال حتى للجنوب. شكرا لك. غادي نمشي معك بدر سلطان من الالبوم ولا من السينجل الريفي، غادي نمشي معك اللي راح. شكون اخويا هذا اللي راح ورينا هذا السينجل الجديد اللي صراحه في المستوى شفناك في ستيل اخر اليوم؟ هو هذه الاغنيه راح هي من كلماتي ومن الحان ديميتريس ديكوس، هذا واحد الملحن يوناني، من توزيع احمد زايد، والاخراج كان ديال حسن الكرفتي. هذه المجموعه الجميله اللي كنوجه لها التحيه. هذه الاغنيه هي واحد مجموعه من التجارب اللي عاشها بدر سلطان في حياته، سلبيه اكثر ما هي ايجابيه، اللي الخاصه في هذه الاغنيه حيد داكشي اللي كان عندي عامر حيدته باش نتهنى صافي. نعم، دونك ديستريسيتي بالاغنيه ديالك اللي كترتاح. الحمد لله الاغنيه لقات نجاح والكليب في المستوى، وفوالا داكشي اللي كنطمحوا له ان اغانينا يعجبوا الناس ويلقاو استحسان. وكيف ما كنعرفوا باللي الفنان بدر سلطان هو حساس، يعني بزاف ديال الاغاني كيأثروا فيك، وانا كنعرف باللي حتى الاغنيه ديال الفرحه بكاتني حتى هي اثرت فيك. فوالا فرحه بكاتني كانت هي مفتاح الشهره بالنسبه ليا. هو انا واحد الفنان اللي ما كنبغيش نغني من فراغ، كيجوني بزاف ديال الكلمات. احيانا المراجع ديالي ولا الناس اللي كيكتبوا لي كيعرضوا عليا شي حاجه اللي ما كنكونش عايشها فكنرفضها، لان ما انا كنبغي شي اغنيه اللي كنكون عايش المود ديالها، تغني بالاحساس باحساس. وانا وي جو سي ان شونتور اللي حساس واحد شويه وكل شيء رومانسي، لكن نشيط، يعني كنبغي نغني على الفرح والسعاده، ما كنبغيش نغني غير الحزن. وهذه لا شونسون تقريبا اول اغنيه اللي فيها داك الشيء، فيها شويه ديال الحزن، غنبكيو شويه الناس
نعم. ودائما كاينين شوف المستمع ولا المتتبعين ولا لي فانز ديال بدر سلطان دائما كيتسناو منه شويه ديال الفرحه وشويه ديال الحزن، علاش لا بعض المرات كنشوفوا واحد الغريب ديالنا بوغوا با استعمال مجموعه من الاغاني. هذا هو الدور ديالنا حنا كفنانين، اننا ننشروا الفرحه والسلام والحب. نعم. انا سمحتوا لي غادي نمشي مع بدر سلطان من الجو ديال الموسيقى ولا برودكسيون ميوزيكال، وغادي نخرجوا شويه الحياه الشخصيه ديال بدر، ونبغي نعرف بدر كيفاش كيعيش، واش مهلي شويه في الجسد ديالك، شويه ديال لي زونطرينمون، كاين شويه ديال السبور، متبع شي نظام غذائي متوازن. وحنا دائما صباحكم مبروك كنوصيو الناس بالنظام الغذائي المتوازن. والله خويا انا عندي نظام غذائي غير متوازن، عرفتي طواجن بصحتك. سبورتيف شويه ولا والو؟ شويه كندير شويه رياضه. علاش؟ حيت عندي واحد الكليب كنخرجو يوميا، فخصني ضروري انا نجري معاه. هو اللي كيخرج معاك. ومره كنمشي شويه لاصال، يعني ضروري الرياضه، لان الرياضه كتنفعني كمغني وكتنفع الصوت ديالي، لان محتاج التنفس ومحتاج بزاف ديال الحوايج. هي كنظن مهمه بالنسبه لك. بيان سور السبور محتاج اي واحد، ماشي غير الفنان. وفوالا انا بغيت نرجع معك شويه اللور واحد شويه الا سمحتي لي. كنعرفوا كاين بزاف ديال الفنانين اللي شاركوا في هذو البرامج ديال اكتشاف المواهب على برا، وقرروا انهم يستقروا في الدول الخليجيه او في المشرق باش يديروا لا كارير ديالهم، لان كيف ما كنعرفوا كاين فرص ديال العمل اكثر تما وشركات الانتاج تما. علاش بدر سلطان فتحت ليه الفرصه ورجع من نجم الخليج ورجع للمغرب؟ هو انا في نجم الخليج ما كانوش بزاف ديال العروض، لكن في ذا فويس كان جاوني جوج ديال العروض، منهم واحد في الامارات وكان عرض مغري، ومشيت للامارات وعشت واحد شهرين تما. يعني كنشوف هاد الناس اللي غنخدم معاهم وكل شيء بلا ما نسني، يعني كان هذا الشرط ديالي انني نشوف كيفاش دوك الناس عايشين. وكان كان داك الشيء في الاول مزيان، لكن فاش جينا نسني وكان واحد العقد ديال 10 سنين اللي هذا الشيء اللي ما قبلتوش انا، عقد احتكار اللي منها 10 سنين ما عرفتش انا شنو غيوقع ولا، فرفضته ورجعت للمغرب وسنيت مع مدير اعمالي رحل وزاني، اللي الحمد لله انا راضي على هذا الاشتغال معاه، وتطورت بزاف ودرت سميتي الحمد لله، وباقي طريق الابداع. واليوم احنا في المغرب عندنا غير مشكل ديال الانتاج وصافي، تقريبا هذا هو المشكل اللي عندنا في. نعم. انا غادي نمشي معك دائما مع مدير الاعمال ديالك رحل وزاني، وكنعرف انه مدير اعمال ديال ابتسام تيسكت. واش كيقدر رحال انه يدير هذا التوازن ما بينكم نتوما كجوج فنانين كتشتغلوا معاه؟ هو بيان سور هو صعيب شويه، صعيب عليه هو، لانه خاص يكون مره مع هادي، خاص يكون معايا انا، وعنده حتى انا ديال العروسي، الفنانه ديال العروسي اللي كنوجه لها تحيه هي وابتسام. فالحمد لله احنا مجموعه يعني اصلا متفاهمين بيناتنا. فبعض الاحيان دي فوا كتجينا سهره في نفس النهار، فكنقول بالعكس كنقولوا رحال سير مع ابتسام ولا سير مع ناديه. يعني انا كنبقى راجل وكنبقى يعني قاد انني نمشي لراسي ولا. واصلا عندنا رحال عنده ان ايد ماناجر، يعني كاين اللي يعاونوا. واخا على ذكر ان عندكم نفس الماناجر وانتم ثلاثه ديال الفنانين، واش ما نقدروش نشوفوا شي عمل يكون كيجمعكم انتم بثلاثه؟ لا بثلاثه علاش لا؟ كنت انا ديجا درت مع ناديه العروسي. لا تقوليش لا، وعلاش لا تكون شي عمل زوين بيناتنا حنا ثلاثه. علاش لا؟ الا سمحتي لي زوينه هذه انا عطيتك الفكره دابا. ولكن ما تنساش الفكره تسجل في حق الحقوق غادي ياخذها مروان. دابا طمعتي بغيتي. على ذكر الديو، يعني انت درتي ديو مع الفنانه ناديه العروسي، وانت كنعرف باللي الحلم ديالك ان دير ديو مع فنانه مغربيه. بغيتك تكلم لنا على هذا الحلم هذا وامتى غادي يتحقق؟ واش ما كتقلبش انك تغياليزي هذا الحلم هذا؟ هو ماشي حلم، يعني انا عزيز عليا سميرة بن سعيد باعتبارها فنانه مغربيه كبيره وكنحترمها. عزيز علي، يعني الا جا الديو في الطريق علاش لا، لكن كحلم يعني. وعلاش لا يعني تستغل يعني الوجود ديالها في الميدان الفني هذه السنوات هذه كلها؟ علاش لو نشوفوا واحد التعاون ما بين الجيل الجديد وكذلك الجيل ديال سميرة سعيد؟ بالعكس هي فنانه كنحترمها وعزيزه عليا، وهذا الشيء قلته واصلا كرمتها بزاف ديال المناسبات وغنيت لها بزاف ديال السهرات. فوالا كنحترمها وكنتمنى لها كل النجاح. مازال المستقبل قدامنا، فاش يمكن لنا نشوفوا بزاف ديال الحوايج ديال بدر سلطان. انا غنمشي معاك بدر سلطان، وكنعرفوا مجموعه من الفنانين اليوم، الا ما قلناش جميع الفنانين كيعانيوا من الاشاعه.
اليوم الاشاعه كنظن كتشكل بعض المرات خطر على بعض المرات على السمعه ديال الفنان، بعض المرات الناس اللي كيبغيو بزاف كيتخلوا عليه. بدر سلطان وعلاقته بالاشاعه اليوم؟ واخويا الاشاعه ماني مزوج ماني مطلق، مرة كيزوجوني مرة كيطلقوني مرة كيقتلوني كاع. شي دابا الاشاعه ولات في حياه الفنان يعني حاجه عاديه، يعني خصو يستنى اي وقيته تقدر تخرج عليه شي اشاعه. فهاد الشيء حنا كنتعامل معاه يعني ما كنخليش ياثر فيا بزاف، غير دوك الاشاعات ديال انه مات ولا انه صارت له شي حاجه هادو اللي بغيت تقول اليوم لهاد الناس اللي كيطلقوا هاد الاشاعات ماشي على بدر سلطان ولكن على مجموع الفنانين. يعني خصو يديروا في بالهم ان الفنان راه عنده حياته الشخصيه، عنده والديه، عنده صحابه، عنده الناس اللي كيخافوا عليه. فمثلا مؤخرا كانوا داروا عليه واحد الاشاعه بلي انا تعرضت لواحد الحادثه سير خطيره ودخلت في غيبوبه، وكاين اللي كيقول بزاف ديال الحوايج. هذا الشيء كيأثر عليا من ناحيه عائلتي. نعم. عائلتي كنخافهم يعرفوا هذا الخبر قبل ما فكنقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. هادشي اللي كاين. فوالا. نبقى معك شويه في اختيار الكلمات ديال الاغاني ديالك وكذلك العناوين. كيف ما عرفنا كل اغنيه عندها يعني مكانه في قلبك. الاغنيه ديال 0/10 اكيد هذا السؤال سولوك بزاف ديال الناس، ولكن حتى حنا في صباحكم مبروك بغيت نسولك لمن بغيتي تقول 0/10 وكيفاش جاتك الفكره ديال هذه الاغنيه؟ 0/10 انا قلت يمكن الناس اللي ما صدقوش. فوالا يعني هذا يمكن شي واحد دار معك شي حاجه خايبه كتقول له انت جاتك 0/10. فوالا كنتي 0/10 في شي ماتير في القرايه ديالك؟ كن صريح معنا ومع المشاهدين. خديت 0/10 كنت نتوما بغيتو تشوفوني اليوم. كنت واحد المره انا ما عنديش مع الفيزياء. نعم. داكشي ديال الفيزياء انا اصلا ادبي ما عندوش مع فوالا. وكنت في واحد الماده ديال الفيزياء ديما كنجيب 8. المهم كنحفظ شويه كنجيب 8 نعم 9 هكاك. المهم ما كنوصلش 10. وكنجيب في المواد الادبيه كنجيب 16 17 باش ما تقولش عليا راني. فواحد النهار في الفيزياء جيت نفوت الفرض، وتحت الطابله لقيت واحد الورقه فيها الاجوبه ديال داك الفرض. نعم. سبحان الله والله انا ما زورت ما حتى شي حاجه، انا ضد التزوير والغش. لقيت الاجوبه وانا نزل عليها. عرفتي نزلت صافي. وفاش ردنا الاستاذ الفروض على نقطه بدر 19 ونص. عرفتي هو يقول لي بدر 19 ونص، قال لي اول نقطه، وقال لي انت المره اللي فاتت راك جبتي 8 وهذا 19 ونص. قال لي كيفاش هذا الشيء؟ قلت له لا استاذ راه حفظت كذا. قال لي اوكي حفظتي. دار لي واحد الفرض غير ليا انا شفوي. شحال جبت فيه؟ نص. لا باس دار لي الاسئله الصعاب. وحنا كنتمناو في المجال الفني دائما تكون 10/10. تبارك الله عليك. شكرا بزاف على الحضور ديالك وعلى هذا الروح المرحه ديالك. وما كرهناش نزيدوا نتقلوا عليك واحد شويه، ولكن تغني لنا شي اغنيه من الاختيار ديالك. انت غادي نخليك تفكر. انا كنشكرك بزاف على الحضور ديالك. انا كنشكركم وفرحان بزاف حيت تلاقيت مع الوشوش البشوشه. تبارك الله ربي يخليكم. كنتمنى لكم كل التوفيق. شكرا لك وحتى حنا كنتمناو لك التوفيق. وحنا مشاهدينا حتى حنا ما سخيناش بكم. نتلاقاو غدا ان شاء الله. خليكم دائما اوفياء لبرنامجنا. والفرحة بكيتني ملي شفتها جاية، وانا اللي قلت نسيتني ومع غيري لهيا. والفرحة بكيتني ملي شفتها جاية، وانا اللي قلت نسيتني ومع غيري لهيا. وراني جيت يا غزالي نعاود ليك مجرالي، عليك خاطري مهول حتى شي انا محلالي. وصباحكم مبروك. شكرا تبارك الله عليك.